ننقل لك الحدث بالصوت والصورة ليكتمل لك المشهد. لا اولا نساعد المجلس البلدي في نقل في تخفيف من نقل هاي النفايات، اللي نساعدوا طبعا نتخذوا شعار اللي هو انا مع الطبيعه. بالتالي انا مع الطبيعه يعطي نشتغل ويعطي نخدم باش نعود انا صديق للطبيعه، ما نعود مدمر للطبيعه. نحن اخترنا انطلاقا من اهداف الشبكه وانطلاقا من هذا الشعار علنا نعدلوا هاي الورشه تحسيسيه توعويه لهؤلاء النساء مشكورات جزيل الشكر يشاركونا في هذا الهم اللي هو هم مجتمعي. المعلومه كيف ما كانت معيته ما كيوصلها ولكن الالات كيوصلها نعرف التجديد. على انطلاقا من هذا الحماس بالتالي هذه المسؤوليه المنقطعه على عاتقنا هو انها تكون عندنا النفوذ ديال المقاطعه السادسه هي احسن مقاطعه في الداخل كامله ان شاء الله. والنساء ديال مركز الاستقبال مشكورات حتى هما على حماسهم على تشجيعهم على حضورهم، بالمناسبه نشكرهم حتى هما، ولكن اللي بغينا على اساس انه داكشي اللي نطلبوه ونستافدوا منهم نمشيو نطبقوا في ديارنا، نطبقوا في جيراننا ونطبقوا عائلاتنا. التقييم يلاحظ وجود عالم من علماء الشريعه بين قوسين طبعا في امر او في موضوع كهذا يستغرب، يقول شد العلم ديال الدين او علوم الشريعه هذا المجال ديال البيئه، هذا مجال له اهله وله اختصاصاته وله قنواته، فماذا سيقول الناس في هذا الموضوع؟ اذا هذا غالبا هو اللي كيتطرح، ماشي هي غير هنا على مستوى محلي او اقليمي، هذا يطرح على مستوى دولي ووطني، بحكم على ان الناس اصبحوا ينظرون الى الدين على انه لا يخدم الا الاموات ولا يخدم الا جزءا ضيقا جدا من حياه الناس. طبعا اليوم شبكه خليج الداخلي للعمل الجمعوي والتنميه تخلد بمعيه جميع مؤسسات المجتمع المدني والعالم اليوم العالمي للبيئه اللي هو هاي السنه تحت شعار انا مع الطبيعه. اكيد نحن مع الطبيعه في تنميتها، في عدم تدهورها، في عدم المساس بها، عدم تلوثها. من خلال هذا اليوم العالمي اخترنا يعني نعدلوا ورشه تكوينيه تحسيسيه لعدد من النساء في جهه الداخله والذهب، ياك نوعوهم باهميه فرز النفايات المنزليه من المنزل، على اعتبار على أن هذه النفايات هي مصدر تلوث للبيئة، هي مصدر تلوث لطبيعتنا، وبالتالي أصبحنا اليوم مهددين بهاي النفايات. إذن إلى اللي أصبحنا اليوم نفرزوا هاي النفايات من المنزل، اللي نساعدوا المجلس الجماعي أكيد في اللي هو مسؤول عن تدبير هاي النفايات في الجماعة، اللي نساعدوه في عدم تلوث الهواء اللي هو حق جميع المواطنين والمواطنات، اللي نساعدوا في نكونوا أصدقاء الطبيعة. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يراه يتوضأ من ذلك الواد، قال له ما هذا السرف يا سعد؟ شنو هذا الإسراف؟ فقال له النبي، قال له سعد أفي الوضوء سرف يا رسول الله؟ يعني أنا كنمارس واحد النوع من أنواع العبادة،